السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرة أخرى مع تصحيح الامتحان الوطني دورة 2011 العادية، ومع تصحيح تمرين الأعداد العقدية اللي هو التمرين الثالث. إذا السؤال الأول: حل في سي اللي هي مجموعة الأعداد العقدية المعادلة زد أس 2 ناقص 18 زائد 82 تساوي صفر. إذا هنايا نستعمل المميز أو المميز المختصر. بالنسبة لي أنا غنستعمل المميز المختصر لأنني لا أتوفر على حاسبة. إذا لدينا دلتا بخيم، أنا نذكر به بي بخيم ناقص أ سي، إذا تساوي هي ناقص 9 أس 2 ناقص 1 في 82. بالنسبة بي بخيم راه هو بي على 2، بي هو ناقص 18 على 2 هي ناقص 9، إذا تساوي 81 ناقص 82 تساوي ناقص 1 اللي هي إي أس 2. إذا المعادلة تقبل حلين عقديين مترافقين هما زد واحد تساوي ناقص، نذكر القاعدة، ناقص بي بخيم ناقص إي جذر مربع ناقص دلتا بخيم على أ وليس 2 أ. إذا تساوي بالنسبة لأ واحد، إذا ما غنستعملش هنا الكسر، وبالنسبة لبي بخيم هو ناقص 9 مع ناقص، إذا هي 9. بالنسبة لدلتا ناقص 1 دلتا بخيم ناقص 1 مع ناقص هي 1، إذا ناقص إي، هذا هو زد واحد. وقلنا بأن زد واحد و زد 2 مترافقين، إذا زد 2 يساوي زد واحد بار يساوي 9 زائد إي، إذا إس مجموعة الحلول هي 9 ناقص إي 9 زائد إي. نعم، نقطة بسرعة. اللي استعمل المميز راه يحصل على نفس الحلول. السؤال الثاني: نعتبر في المستوى على القليل منسوب إلى معلومة من منظار من نقاط أ و بي و سي. هنا نكتب غير المعطيات. عطونا اللحق ديال أ يساوي 9 زائد إي، واللحق ديال بي يساوي 9 ناقص إي، هادو هما الحلول ديال المعادلة. وعطونا أيضا سي يساوي 11 ناقص إي. ألف: بين أن، المهم غادي يكون عندك امتحان، سي ناقص بي على أ ناقص بي تساوي ناقص إي. إذا لدينا سي ناقص بي على أ ناقص بي يساوي بالنسبة للسي هي 11 ناقص إي ناقص، ونفتح القوس منزروش، 9 ناقص إي على أ 9 زائد إي ناقص 9 ناقص إي. إذا تساوي هي 11 ناقص إي ناقص 9 زائد إي، القوس مسبوق بناقص، على 9 زائد إي ناقص 9 زائد إي تساوي 11 ناقص 9 هي 2، وناقص إي زائد إي صافي غتمشي، عفوا هنايا 2 على 2 إي، هنا تبقى 2 إي، نعم 9 مع ناقص 9 تمشي، بقى عندي 2 إي، و 2 مع 2 غتحذف، غيبقى عندي 1 على إي يساوي إذا باش نحيد إي من المقام هنايا خصني نضرب في إي، المرافق دابا ديال إي هو إي، خصني نضرب في إي. إذا ضربت البسط المقام في إي غنحصل على ناقص إي. لماذا؟ إذا هي 1 في إي على إي في إي تساوي إي في إي هي إي أس 2، و إي أس 2 هي ناقص 1، غتولي عندي ناقص إي، وهذا هو اللي كان مطلوب مني. ثم استنتج
أن المثلث أ بي سي قائم الزاوية ومتساوي الساقين في بي. إذا بالنسبة بصفة عامة إلا عندي واحد عدد عقدي زد يساوي اي بي، هذا الشكل المثلثي ديالو غادي يكون معروف، يا اما غتكون المهم بالنسبه للمعيار غادي يكون عندنا بي، والعمده غتكون عندنا بي اس 2 او ناقص بي اس 2 على حسب شنو بي كيفاش داير، هو سالب ولا موجب. اذا باش نوضح هنايا لدينا المعيار ديال سي ناقص بي على ا ناقص بي هو المعيار ديال ناقص اي، والمعيار ديال ناقص اي هو واحد. المعيار ديال ناقص اي هو واحد. بصفة عامة المعيار ديال اي بي يساوي القيمة المطلقة ديال بي، وهنا القيمة المطلقة ديال ناقص واحد هي واحد. القيمة المطلقة بالرموز كيتابعو، المهم هنا المعيار ديال اي بي يساوي القيمة المطلقة ديال بي. إذا سي ناقص بي على أ ناقص بي تساوي أ واحد عامل بالنسبة للجزء الحقيقي يساوي صفر ناقص إي. هنا دائما ما تخافش، دائما راه ما خصوش تكون الأمور طويلة بزاف. بمعنى أنا نعطيك مثال باش تفهم كنقول. مثلا عندي واحد عدد عقدي يساوي ناقص 2 إي. إذا هذا الشكل المثلثي ديالو راه المعيار غادي يكون هو 2. ها هو المعيار ديال زد يساوي 2. إذا زد يساوي دائما 2 عامل لصفر ناقص إي. صافي. إذا هنا تساوي واحد عامل لكوس ناقص بي على 2 زائد إي سين ناقص بي على 2. راه بالنسبة لهنايا غتكون عندنا كوس بي على 2 ناقص إي سينس بي على 2، ومادام حنا في هاد الحالة هادي، في هاد الحالة هنا كوس موجب والسين سالب، إذا كنستعملو ناقص ألفا، وألفا هي الزاوية الاعتيادية اللي هي بي على 0 بي على 6 بي على 4 بي على 3 وبي على 2. إذا شنو حصلنا هنا؟ لقينا بأن المعيار ديال زد سي ناقص زد بي على المعيار ديال زد أ ناقص زد بي هادو يساوي واحد، يعني هادو متساويين أو متساوي الساقين. والعمدة ديال سي ناقص بي على أ ناقص بي يوافق هذا ناقص بي على 2 بترديد 2 بي. إذا هنا مادام عندي واحد راه المسافة بي سي تساوي المسافة أ بي، هو متساوي الساقين. والزاوية الموجهة ديال هنا ما غلط فيهم، هنا واخا نحطهم عشوائيا ماشي مشكل، بي سي أ بي بي أ سي بي ماشي مشكل، هنا ما يتقلبوش. إذا بي أ كنبدا من هنايا بي سي توافق ناقص بي على 2 بترديد 2 بي. قلت بالنسبة لهذا الشكل المثلثي راه كاين اللي كيجي يحطو مباشرة، يعطيو واحد كوس ناقص بي على 2 زائد سينس بي على 2، ولكن باش تبقى ديما مفهوم هادشي هذا وواضح أنا كنفضل هاد الطريقة. إذا المثلث أ بي سي متساوي ساقين وقائم الزاوية في عفوا في بي، لأن بي هي النقطة اللي كتعاود هنا. نعم، هذا هو الجواب على هذا السؤال. السؤال الموالي باء.
باء الشكل المثلثي ل4 عامل ل1 ناقص إي. الشكل المثلثي للعدد 4 عامل ل1 ناقص إي. نعم، إذا كنبداو المعيار. لدينا المعيار ديال 4 عامل ل1 ناقص إي يساوي، والمعيار ديال 4 في المعيار ديال 1 ناقص إي. لأن القاعدة شنو كتقول؟ المعيار ديال زد فوا زد بخير كيساوي المعيار ديال زد في المعيار ديال زد بخير. هنا بالنسبة ل4 حقيقي صرف. إذا كما قلت بالنسبة اي بي قلت القيمة المطلقة، حتى المعيار ديال راه كيساوي القيمة المطلقة ديال بمعنى المعيار ديال ناقص 3 يساوي 3، المعيار ديال 2 يساوي 2 وهكذا. إذا يساوي 4 في جذر مربع 1 أس 2 زائد دائما زائدة ناقص 1 أس 2. 1 زائد 1 2، إذا هنا كتساوي 4 جذر مربع 2. بالتالي 4 عامل ل1 ناقص إي تساوي، هنا نفضل بالنسبة للتلاميذ نشر هي 4 ناقص إي ناقص 4 إي، إذا تساوي 4 ناقص 4 إي تساوي المعيار شحال لقيناه هو 4 جذر مربع 2 عامل اللي غنعملو بها كنقسمو عليها 4 جذر مربع 2 ناقص إي 4 على 4 جذر مربع 2. بالنسبة ل4 مع 4 غيمشيو وغيبقى عندي 1 على جذر مربع 2، إذا تساوي 1 على جذر مربع 2 راه هي، المهم 4 راه هي جذر مربع 2 على 2 ناقص إي جذر مربع 2 على 2 تساوي 4 جذر مربع 2 كوس بي على 4 ناقص إي سين بي على 4 تساوي 4 جذر مربع 2 كوس ناقص بي على 4. هي اللي كنت توضح في الدائرة، إذا عندي كوس موجب سين سالب ناقص أو زائد إي سين ناقص بي على 4. كاين بعض التلاميذ من هنا كيحط هنا أو من هاد السطر هذا كيحط هذا، مقبول مسموح لهم. دابا أنا كنوضح خطوة بخطوة، اللي عنده ربما مازال تقاشر شوية ولا عنده تأخر ماشي مشكل، المهم هو نحصل على النتيجة. هاي السؤال الموالي جيم. بين أن أو لنبين أن سي ناقص أ عامل لي سي ناقص بي تساوي 4 عامل ل1 ناقص إي. نعم، سي ناقص أ. إذا لدينا، أنا هنا وصلنا هادي ولا نشروهم بجوج، نشرو هادي ونشرو هادي ونلقاو بحال بحال. إذا لدينا سي ناقص أ عامل لسي ناقص بي تساوي سي ناقص أ. سي ناقص أ سي ناقص أ معطاوش من قبل. إذا بالنسبة للسي مسحت المعطيات، سي هي 11 ناقص إي، وبالنسبة لأ المهم بالنسبة اللي كيخاف من الحساب يوضع الأقواس، منوضعش الأقواس هنايا. بالنسبة لأ هي ناقص 9 ناقص إي عامل للسي دائما 11 ناقص إي
ناقص 9 زائد إي. بالنسبة لبي عندي 9 ناقص إي، إذا هنا مع الناقص تولي 9 تساوي 11 ناقص 9 هي 2 ناقص 2 إي، وهنا عندي 11 ناقص إي مع إي غتمشي 11 ناقص 9 هي 2. وإلا عملت هنا ب2 غتولي 2 في 2 هي 4 عامل لي 1 ناقص إي، وهذا هو اللي كنطلب منه. إذا سي ناقص أ عامل لي سي ناقص بي تساوي 4 عامل لي 1 ناقص إي. سي ناقص بي. ثم استنتج. دائما في نفس السؤال لنستنتج أن سي أو المسافة AC في المسافة BC كتساوي 4 في مربع 2. إذا لدينا سي ناقص أ عامل لي سي ناقص بي كتساوي 4 عامل لي 1 ناقص إي. المعيار ديال سي ناقص أ في المعيار ديال سي ناقص بي، مادام عندي الضرب هنا في واحد آخر معيار يساوي المعيار ديال 4 عامل لي 1 ناقص إي. هذا هو زد سي ناقص زد أ في المعيار ديال زد سي ناقص زد بي يساوي 4 جذر مربع 2 في السؤال السابق. إذا هنايا هي AC في BC معيار المسافة يساوي 4 جذر مربع 2، وهذا هو المطلوب. نعم، السؤال الموالي ليكن زد لحق نقطة A من المستوى وزد بريم لحق النقطة M بريم صورة M بالدوران R الذي مركزه B وزاويته 3 بي على 2. بين أن نعم هنايا الدوران القواعد العقدية نستعمل قواعد كثيرة. إذن السؤال د كما عطاونا R الدوران الذي مركزه النقطة B وزاويته 3 بي على 2. إذا نرد البال بالنسبة لنا الدوران كل مرة شنو المركز اللي كيعطيونا، ماشي أي تلميذ صافي كيشوف الدوران كيدير زد ناقص أوميغا يساوي إكسبونسيال إي ألفا عامل زد ناقص أوميغا زد بخي. لا، هذه القاعدة كتبها في الوقت الوسط ديالك وشوف ديك الساعة شكون هو المركز وشكون هي الزاوية. نعم، إذا إم بريم لدينا إم بريم صورة إم بالدوران R يعني أن بي إم بريم يساوي بي إم. إذن هي زد إم بريم ناقص زد بي تساوي إكسبونسيال إي 3 بي على 2 عامل لزد إم ناقص زد بي. يعني دايما الانطلاقات تكون على هذا الشكل هذا. زد إم بريم هي زد بريم تساوي هذا غنديها الجهة الأخرى. إذا إكسبونسيال إي 3 بي سور 2 راه هي كوس 3 بي على 2 زائد إي الشكل المثلثي بالتلميذ أوسي إي سينيس 3 بي على 2 عامل لي زد ناقص بي زائد بي. هاد البي اللي عندي هنايا ديتو الجهة أخرى. إذا
هنا ممكن تستعملوا غير الآلة الحاسبة، ولا ممكن نبسطوها، حيت دابا هادي معنديش في الجدول، ولكن تلاتة بي على 2 هي 2 بي 2 بي زائد بي، 2 بي على 2 زائد بي، وكوس ديال بي زائد اكس، كوس بي زائد اكس في الدائرة هو ناقص كوس اكس. هي ناقص كوس بي على 2، كوس بي على 2 كتساوي صفر. وبالنسبة لهادي سينيس ديال 3 بي على 2 هي ناقص اي. إذا هنا يبقى نشوف هنا عندي صفر، استعمل الآلة الحاسبة، وهنا ناقص اي. إذا تساوي ناقص اي عامل ل زد ناقص بالنسبة لبي 9 ناقص اي. إذا هي ناقص 9 زائد اي زائد 9 ناقص اي بالنسبة لبي. إذا هنا قلت بالنسبة للتلميذ نفضل بالنسبة للتلاميذ ناقص واستعمل الأقواس، عاد تحط بي، لأن ربما مع الامتحان ومع ضغط الامتحان يقدر يكون غير تخطأ في الإشارة، صافي عاد تلقى مشكل في الحساب. إذا تساوي زد برايم يساوي ناقص إي زد زائد 9 إي. هنا ناقص مع زائد هو ناقص، و إي في إي هي إي أس 2، إذا هي زائد 1، لأن إي أس 2 ناقص 1 ومع ناقص يزيد، زائد 9 زائد أو ناقص إي. إذا تساوي ناقص إي زائد، نشوفو غير الترتيب اللي مطلوب منا. زائد 10 هي كاينة عندي 10، 9 زائد 1 زائد 10 زائد 8 إي. نعم الله حسنت عليكم بسهولة. إذا إما غيكون عندنا الدوران أو التحاكي أو الإزاحة، ممكن يخلطوا بيناتهم كما وقع في 2019. ثم تحقق من أن لحق نقطة سي بريم صورة سي بالدوائر هي 9. إذا هنا سي بريم لنتحقق أن سي بريم تساوي 9 ناقص 3 إي. بالنسبة لسي بريم هي صورة، إذا سي بريم صورة سي بالدوران ار بي تساوي بي على 2. يعني هنا راه ما غاديش نعاود نخدمها هنا من جديد، غندير بي سي بريم تساوي بي، غنستغل هاد العلاقة هادي، حيت هذا كيمثل الصورة وهادي كتمثل الأصل ديالها. إذا زيد سي بريم كتساوي ناقص إي زائد سي زائد 10 زائد 8 إي. إذا هنايا هي سي بريم تساوي ناقص إي في سي زائد 10 زائد 8 إي تساوي ناقص إي عامل ل 11 ناقص بالنسبة للسي شوف هنايا 11 ناقص إي، 11 ناقص إي زائد 10 زائد 8 إي. إذا النشر ناقص 11 إي وناقص في ناقص زائد، و إي في إي هي إي أس 2 هي ناقص 1 زائد 10 زائد 8 إي. ناقص 1 زائد 10 يساوي 9، وناقص 11 إي زائد 8 إي يساوي ناقص 3 إي. هذه هي سي بريم. إذا هذا هو التمرين ديال الأعداد العقدية، يعني النهاية ديالو، هادشي اللي كنطلب منا، ونتمنى زعما إن شاء الله يكون هادشي هذا واضح ومفهوم بالنسبة للتلاميذ، وحظ موفق أو بالتوفيق إن شاء الله للجميع. ما تنساوش الاشتراك والإعجاب بالقناة، وإلى اللقاء في تمارين أخرى.